ما اقدر اقول لكم اني انسية او جنية، بس انا عشت العالمين على اختلاف وضعهم. اي عالم فيهم عجبني واي عالم استمريت فيه. هذا اللي راح اعرفكم عنه. اسمي جينار، عمري 95 سنة، ديانتي مسلمة والحمد لله امتلك الجمال كله. عشت حياتي مدللة لأني أميرة وبنت الملك. لا تستغربون إني قلت 95 سنة. يعتبر هذا العمر سن الفتيات والمراهقات والصغار اللي لا زالوا تحت رعاية الأم والأب. أبوي كبير في السن، قارب 400 عام. قبل أن تنتقل للقصر الملكي وقبل ياخذ أبوي الحكم، كنت أسكن مع عائلة متواضعة مكونة من الأم والأب وولد اسمه أسامة. ووقتها كنت أعتنق الديانة النصرانية. سكنت معاه بنفس الشقة انتقلت فيه براحتي. كنت أستغرب من تعاملهم وكثير أشياء أحسها غريبة بعالمهم. أدري أن الإنس مجنونين بعالمنا وفيهم فضول كبير مرة، انهم يعرفون كل شيء عننا لدرجة انهم يدخلون مساكننا وهم عارفين الضرر وعقاب اي شخص تعرض لنا. بس الفرق انهم يمشون الخطر وهم يشوفون. يعني احتمال كبير نكون قدامكم او جنبكم وانتم ما تدرون، عكسنا تمام. شايفينكم ونعرف كل تحركاتكم، اوقات ندري وش يدور بخاطركم. نعيش نفسكم لنا كل شيء تنعمون فيه، الحسب والنسب والجاه والمناصب والديانات. الشيء المختلف اشكالنا ولنا القدرة على التشكل. نقدر نكون بنفس شكلكم لكن حكمة الله تبقى قدرتنا محدودة. حتى بعد التشكل الكلي يبقى بعض الامور باستطاعتكم كشفها والتحقيق من خلالها والتأكد من هويتها الحقيقية. المهم قصة طويلة اسمعوها لأنها تتكلم عن أشياء تخصني، إسلامي وحياتي قبل وبعد، وانتقالي لقصرنا الملكي، طباعي وميولي وإنجازاتي حياتي. بشكل عام طلعت من البيت العائلة وأنا صغيرة. قلت لهم أبي أشتغل ولقيت وظيفة في مشغل وراتبي مناسب للمتطلبات. سكنت بعمارة قريب من المشغل، جلست فيها شهرين. بعدها صارت ظروف انقفل المشغل، بسببها ما صار عندي مصدر أعيش منه. صار كل شغلي أنتقل بين بيوت الناس وسط العمارة وأتجسس عليهم. استغربت ان كل البيوت اللي دخلت عليها فيها شيء مشترك، كثرة المشاكل والتفكك الأسري. تلقى الكل بالبيت، مع هذا ما حد يدري عن الثاني ابدا. في يوم من الايام شد انتباهي صوت عذب يتمتم بكلمات غريبة. صرت ادور الصوت بكل مكان، ابي اعرف مصدر الصوت. ما اكذب عليكم، الصوت كان حلو اكثر مما تتصورون. والاغرب من جمال الصوت انه بدون عزف او مؤثرات او مكبرات، بدون اي اضافات. واخيرا عرفت مصدر الصوت، شقة رقم 7. جيت ادخل ما قدرت، حسيت ان البيت مسور بحديد يمنع اني ادخل فيه. حاولت بكل الطرق، ما كان في امل اني ادخل الشقة. طلعت من العمارة او رحت الشبابيك وصرت ادور، ما في فايدة. جلست عند الشباك واستسلمت للنوم. كانت اول مرة انام فيها مرتاحة. وهنا كانت بداية فضولي، ابى اعرف وش هالشي اللي قلب كياني. ومحاولات كثيرة اني ادخل هذا البيت وكلها فاشلة. بعد 5 شهور رحت اسمع الصوت اللي تعودته وما كان له اثر، وخطيت اول خطوة لداخل البيت. وبالفعل قدرت ادخل البيت. شكله عادي جدا، راحت الغرفة والصالة والمطبخ. المهم البيت ما فيه شيء مختلف عن بقية البيوت. هذا بالنسبة للشكل الخارجي من الأثاث وأسلوب المعيشة. قلت أكيد السر في الأشخاص اللي ساكنين هذا البيت. ووقتها ما كانوا موجودين. نمت فوق طاولة صغيرة، هي صغيرة مرة بس حسيتها فخمة ومنحوتة وأن اللي صنعها تعب عليها. حاولت أصغر نفسي لين صرت بحجم كف اليد. كانت باردة وريحتها حلوة. ما شفت الساعة وقتها، بس اعتقد اني طولت بنومتي. صحيت على حمل كبير علي وشخص قال بسم الله الرحمن الرحيم. قمت مسرعة، رحت زاوية الغرفة واراقب الوضع. شفت ولد بعز شبابه يلبس ثوب نظيف، يعلو وجهه شيء اسود صغير على جبهته لكن النور يشع منه. ملامحه جميلة وثبت كتاب على هذه الطاولة وبدأ يقول سورة الصمد. قمت بعدها لقيت نفسي لحالي بالغرفة. قربت شوي من هذا الكتاب، كنت حاب أقرأ الكلام اللي داخله، ما قدرت ألمسه. تركته ورحت أشوف غرفة أخذها لي عشان أقعد وأنام فيه. صار اختياري الغرفة حلوة وكانت هي نفسها غرفة أسامة. رحت وجلست فيها وصرت أراقبه من بعيد وأشوف كل تحركاته. صراحة كلها ملفتة. الولد هذا فيه صلاح وخير كبير. قلت لازم أقعد معه وأعرف منه كل شيء، بس لازم أتشكل نفسهم عشان أقدر أتكلم معه. خطرت ببالي فكرة وهي إني أتشكل بشكل واحدة وألبس حجاب وأقابله عند باب البيت
واحاول اخليه يكلمني لانه مستحيل يتقبل فكرة يكلم جنية. واليوم الثاني جهزت نفسي وطلعت وانتظرته عند الباب. بعدها شفته طالع، رحت لعنده. اول ما شافني نزل عيونه للارض. استغربت ليه ما يكلمني وهو يطالع فيني. شكيت اني ما قدرت اتشكل بالشكل المطلوب. سألته في شيء؟ قال تفضلي تبين شيء؟ قلت له انا سكنت قريب منكم وما اعرف احد ولا اعرف شيء عن الحي، ممكن تعرفني على اهلي؟ قال ايه بكلم ام تستقبلك وانتي اطلعي لها. قلت له ممكن سؤال؟ ليه ما تطالعني وانت تتكلم؟ رد علي وبدت عليه ابتسامة خفيفة. قال لي اختي انا مسلم والاسلام حثنا على هذا الشيء. طلعت واستقبلتني ام اسامة ورحبت فيني وجلست معاها وتكلمنا وعلمتني عن طريقة حياتهم بالتفصيل. قالت لي نحرص على الالتزام بشريعة الله وزرع القيم الإسلامية في بيتنا، وكل أمورنا نتخذها من كتاب الله وسنة نبيه، وعشان الله يبارك لنا في حياتنا. قلت لها وش هي القيم الإسلامية؟ صارت تتكلم عن الإسلام بشكل مفصل واستمتعت فيه. أخذتني معاها أشوف بيتها وكنت منتظرة تدخلني بالغرفة اللي فيها الكتاب عشان أسألها عنه، ودخلنا على طول. سألتها وش هذا الكتاب؟ طالعت فيني وكانت مستغربة لاني ما اعرفه. قالت هذا القرآن الكريم. رحت عنده، قالت لا تلمسينه لين تسلمي. استاذنت وطلعت من عندها وانا افكر بكلامها ورجعت لهيئتي الطبيعية ودخلت البيت وكنت منتظر اسامة يرجع عشان اسمع وش راح تقول. صارت تقول له تعرف اليوم وش صار؟ قال لها لا. قالت اللي طلعت عندي ما هي مسلمة بس فيها خير كبير، والله اني تمنيت ازوجها لك، جدا جميلة بس ربي يفتح عليها طريق الخير. كانت تستمع لي وبداخلي احساس كبير انها راح تكون بافضل حال وراح تكرر زيارتها. وانتهت السالفة. دخل اسامة غرفته وصار يفكر لين خفت عينه. ووقتها ما قدرت انام، كان لازم افكر واخذ الامر بجدية. وقتها قررت اعتنق الاسلام بس لازم اخذ موافقة اهلي. ورحت لعند ابوي. اول ما دخلت عنده قال لي تفضلي يا الاميرة، انت الوحيدة اللي راح تطلعين عن اوامري وراح تتخذين طريق صعب وبتندمين عليه. انا مراقب كل تحركاتك وعارف كل شيء تبينه، لكن مستحيل يصير اللي تبينه. واليوم راح تتزوجين ابن عمك وممنوع تطلعين لاي مكان. قلت له من حقي اختار الديانة اللي ابيها وهذا يعتبر حرية شخصيتي، لكن الموضوع اللي ابي اقول لك عليه ولا راح اخذ ولد عمي. وقتها جن جنونه وامر باخذي وربطني بالسلاسل. اخذوني وربطوني، صرت استعطف امي واتوسل لها انها تفهمني، وصرت اقول بعض الكلمات اللي سمعتها من اسامة وامه. صحيح ما كنت اعرف معناها بس احس براحة كبيرة وانا اقولها. قربت مني امي وسألتني اذا كنت مجبرة او براحتي. قلت لها انا حابة ابقى معاهم وابي اسلم واتزوج ولدهم. قالت لي بهذه الحالة راح نتبرى منك ونقطع علاقتنا فيكي ولا نعرفك وتنسين ان عندك اهل وراح تمنعين من التشكل باي شكل مهما كان وبتبقين بصورة واحدة وكل صفاتنا راح بناخذها منك واولها لقب الاميرة. وافقت على كلامها. قالت راح افك قيدك واطلع بسرعة لان لو عرف ابوكي بيذبحني وبيذبحك. طلعت مسرعة وصلت خارج القصر ورجعت اطالعها وعيوني يمليها الدموع. راح تكون اخر مرة ادخلها واخر مرة اشوفها من الاساس لان حلمي صار اكبر من هذا بكثير. رجعت البيت اسامة ونويت اذكر الشهادة عندهم وانا عند باب بيتهم لقيت ولد عمي عند باب البيت ويحاول يدخل ويأذي أسامة لكن ما قدر ومستحيل انه يدخل. يوم شافني توعد انه ينتقم مني او ياخذني ويعذبني ومسك يدي وصار يسحبني. قمت اصرخ وفجأة طلع أسامة بس كيف سمع صوتي وكيف انه قادر يعرف الشيء هذا وانا للحين ما تشكلت بالشكل الابدي. طلع وصار يسحبني داخل بيتهم بس قوته ما كانت تكفي انه يواجه ولد عمي. بدأ يقرأ ايات وكانت كافية انها تحرق ولد عمي وتبعده. دخلت للبيت وسألته سؤال واحد. قلت له كيف قدرت تشوفني وقتها؟ كانت كلماته مثل الصاعقة. قال لي كنت عارفك من زمان وكنت شايفك من ايام ما كنت تنامين بالشباك وكنت متأكد ان اسلامك راح يكون ببيتنا، وبما انك نويت الاسلام انطق الشهادة وتعويض على كل الامور اللي فقدتها وتقديرا لمعاناتك راح اتزوجك اذا كنت موافقة. طبعا وافقت ورحت اغتسلت واسلمت وحسن اسلامي. اما اهلي انا ادعي لهم بالهداية مع كل فرض اصليه هداهم الله جميعا.
واصلح بالهم. اكيد عرفتوا الان لاي عالم صرت انتمي له، واكيد عرفتوا قصتي كاملة. اذكروا الله ولا تتعمقوا بتفاصيلي، يمكن تلقوني قدامكم.